فاتحة سورة الأغلال عمران النساء مائدة أعراف أنفال توبة يونس رائد إبراهيم جنة بني إسرائيل كعب مريم طه أنبياء نور فرقان شورى نمل قصص عنكبوت روم لقمان زلزال سبا بديع ياسين صفا زمر مؤمن المصدر شورى سكر دخان جسيا قام محمد فدوجات قاب زريات النجم قمر رحمن واقعة حديد مجادل عشر ممتين أرسل جمع منافقون تغام طلاق تعليم القلم مقام علي نوجين مزمن مدسر قيام دار مسرات نبان أزياد أبس تكبين المثال متوبين انشقاق برود طريق على غاشية فجر ولا الشمس للزوال ألم نشرة على قدر بينها زلزال عاديات قاريات تكاثر مزاكر قريش من كوسر كافرون نسر